السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نديرو دروس biostatistique pour deuxième année SMV، يقراوه جميع les spécialités écologie، biotechnologie و biologie. قبل ما نطرقوا للدرس نقترح عليكم حاجه. كثير منكم تواصلوا معايا في la page Facebook تاعي، قالوا لي باللي الدروس، يعني التسكيره، كي تصوريهم وتحطيهم لنا في la page ما همش يبانوا. كيما نعرفوا باللي الفيسبوك ينقص ال qualité d'image. انا خممت انه ندير لكم حل، خاصة لطلبه سطيف، انه هذا الملخص ولا اي ملخص واحد اخر رايحة نديرو نخليه لكم في المكتبة تاع les étudiants عند نزيم. وش رايكم في هذا الاقتراح؟ اكتبوا لي في التعليقات رايكم فيه. وايضا ملاحظة صغيرة نقدمها هي انه ما تركزوش مع الاخطاء اللغوية تاعي تاع ال français كي نعود نشرح في الدرس. Non، ركزوا نتوما في الحاجة اللي nécessaire، اللي تسحقوها، اللي هي الدرس. المهم نتوما تفهموا الدرس، نوصل لكم المعلومة وتعرفوا تجاوبوا في الامتحان، هذا وش يهم. قريت بزاف انتقادات حول هذا الموضوع. ما نقولكمش انا مانيش غلطه، oui راني غلطه، نستعرف بالغلط تاعي، ولكن ما تشوفوش الجانب السيء برك، شوفوا الجانب الحسن، كما يقولوا شوفوا الجانب مليح من الموضوع، هو انني نشرح لكم الدرس وانكم تفهموني. هذا هو الحاجه، هذا هو ال but تاعي اللي نحوس نوصل له، هذا ما كان، pas plus. هنا دوكا ندخلوا للدرس، نبداو مع ال chapitre الاول واللي هو الاحتمالات. الاحتمالات راح نقراو ثلاث حوايج: راح نقراو ال arrangement اللي هي الترتيبه، راح نقراو ال permutation اللي هي التبديله، وراح نقراو ال combinaison اللي هي التوفيقه. نبداو مع اول حاجة واللي هي ال arrangement، الترتيبه. عندنا نوعين، عندنا sans répétition و avec répétition، يعني بدون تكرار ومع تكرار. نبداو مع arrangement sans répétition، الترتيبه اللي بدون ارجاع. Exemple 1، les arrangements à deux éléments de l'ensemble 1 2 3. شوفوا هنا عندنا ثلاث ارقام، عندنا واحد وزوج وثلاثة. هو واش حوس يدير؟ يحوس يشكل مجموعة فيها رقمين فقط. هيا نشكلوا مجموعة يكون فيها غير رقمين. هنا ترتيب تاع الارقام ماهوش راح يهمنا. شوف المجموعة الاولى، واحد واثنين، هذه المجموعة الاولى. المجموعة الثانية نخيروا واحد وثلاثة. المجموعة الثالثة نخيروا اثنين وثلاثة. المجموعة الرابعة نخيروا اثنين والواحد. المجموعة الخامسة ثلاثة والواحد. المجموعة السادسة ثلاثة واثنين. هنا لاحظوا كاش ما كاين تكرار. شوف الترتيب تاع الارقام ما يهمناش في المجموعات، يعني تقدري تعكسيهم، هنا اثنين ثلاثة، هنا ثلاثة اثنين، الترتيب ما يهمش. هنا اللي تهم هي التكرار، لازم ما تكرريش، يعني ما ترجعيش. عندنا notion factorielle، مفهوم العامل. N عاملي يساوي n في n ناقص واحد، ومن بعد في n تزيدي تنقصي له اثنين، ومن بعد في n ناقص ثلاثة، وكون نكملو وش تولي؟ تولي في n ناقص ربعة وهي رايحة. اشفاو على القانون هذا، نسحقوه. دوك نفهمكم وش هي ال n عاملي. هذا هو هنا راح يكون عدد عاملي. مثلا عندك واحد عاملي هو نفسه واحد. اثنين عاملي، كي نجيو لاثنين عاملي هو الرقم هذا تضرب به في الارقام اللي كاينه من قبله. اثنين عاملي هو اثنين في الواحد ويساوي اثنين. ثلاثة عاملي وش قلنا؟ الرقم هذا تضربيه في الأرقام اللي كاين قبله. ثلاثة وش كاين قبله؟ اثنين. ثلاثة في اثنين، وش كاين قبل اثنين؟ الواحد. ثلاثة في اثنين في واحد يعطي لك ستة. واللي عنده ال CAGIP هذه ولا ال Casio ما راحش يحتاج مرة كيما نقولوا يركز مع هادو بزاف، parce que في ال CAGIP فيها. ها ديروا مثلا خمسة عاملي، ديري خمسة shift، تروحي العاملي ها هي وتتكي x تساوي، يعطي لك طول ال résultat. مهمة، عندك zéro عاملي يساوي الواحد. شوفوا اللي ما عندوش ال CAGIP ولا ال Casio هذه ولا غير يسلفها في الامتحان، parce que تسلككم انه تحفظوا حوايج كيما هذا. صفر عاملي يساوي الواحد ماشي لازم تحفظوا، parce que في ال CAGIP ها صفر shift عاملي خرج واحد. تعاونكم هذه بزاف في الخدمة. القانون تاع arrangement sans répétition واش يقول؟ A. MP تساوي N عاملي على N ناقص P عاملي. ثاني كيف ديروها بال CAGIP؟ نفرض مثلا هنايا زوج وهنايا 5. يا خي شوفوا كيف ديروا، تسبقوا في هذه قبل في الكبيرة 5 shift، ها هي زوج تعطي لك 20. نحلو مع بعضنا المثال هذا اللي درناه الفوق. قلنا عندنا l'ensemble فيه 1 2 3، ثلاث ارقام. حنا نحوسو نشكلو مجموعة فيها رقمين فقط، يعني حنا واش رايحين نهزو؟ رايحين نهزو زوج من 3. يا خي عندنا ال N تاعنا يا هنا، قلنا الكبير هو يجي لتحت. N تاعنا شحال؟ 3، وال P تاعنا 2. نجيو نطبقوا القانون هذا اللي يقول N عاملي على N ناقص P عاملي، يعني حتخرج 3 عاملي على 3 ناقص 2 عاملي. 3 عاملي واش قلنا؟ قلنا نضربو 3 في اللي قبلها، يعني 3 في 2 في 1، نلقاوها 6 على 1 وتساوي 6. ولا ديروها direct بال CAGIP، ها هي 3 تخرج لكم طول 6. ولكن حاجة مهمة، ماشي كي نقول لكم انا ديروا بال CAGIP يعني القانون ما تحفظوش ولا ما تعرفوش، non non، ال prof راهو ينقط على القانون وينقط على الطريقة وينقط على النتيجة، يعني القانون راح يكون عليه 0.25 ولا 0.5. OK، حطوا له القانون. هذا شوفي الحوايج القوانين المهمة اللي لازم تحفظوهم، راني ندير لكم عليهم دويره بالاحمر. عندك هذا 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 arrangement avec répétition، معناتها ترتيبه مع الارجاع. القانون تاعها واش يقول؟ AMP تساوي N اس P. ال N هذا اللي يكون هنا نحطوه هنا، وال P يكون هنا نقلبوه هنا يبقى اس. هذا القانون غنديرو عليه المثال هذا. عندنا 5 كريات، نحوسو نجبدو زوج كريات مع الارجاع، يعني نجبدو نقلبوهم. سما نخدمو بالقانون اللي يقول ANP. هنا شحال نحوسو نجبدو؟ زوج من 5. يا خي القانون واش يقول؟ يقول AMP تساوي N أس P. ال N تاعنا شحال؟ 5، يعني نكتبو 5. ال P تاعنا شحال؟ 2 أس 2، 5 أس 2 تساوي 25. نروحو دوكا ال permutation اللي هي التبديله. كيف كيف عندنا permutation sans répétition بدون ارجاع، و permutation avec répétition يعني مع الارجاع. نبداو permutation sans répétition يعني بدون ارجاع. القانون واش يقول؟ يقول P N تساوي N عاملي، يعني هنا التبديله هي نفسها N عاملي، هي نفسها القائمة. نروحو نديرو exemple. Les permutations de l'ensemble 1 2 3 sont P. هنا ال N تاعنا نعوضو شحال عندنا من رقم؟ 1 2 3، خي 3 ارقام، سما ال N تاعنا هو 3 ويساوي N عاملي، سما 3 عاملي ويساوي 6. عندنا permutation avec répétition مع الارجاع. عندنا القانون يقول P N تساوي N عاملي على K عاملي. هذا القانون اللي تخدموا به بزاف، هذا ما يطيحش بزاف. هذا فكيف تحسبوا به؟ هذا يعطيكم كلمة ها هي ويقول لك ديري لها ال permutation تاعها، بحيث N عاملي هو عدد الحروف و K عاملي هذا هو عدد تكرار تلك الحروف. عندنا قال لك considérons le mot cellule. دوكا نجيو نديرو لها les permutations تاعنا. حنا نروحو نحسبو اول شيء عدد الحروف، قد عندنا من حرف؟ 1 2 3 4 5 6 7، سما N عاملي هنا هو 7، و K عاملي هو عدد تكرار الحروف. نجيو لل C قداه من مرة مكرر؟ خطرة واحدة، سما 1 عاملي هنا. ها راني ما كتبتهاش parce que 1 عاملي تساوي 1. دوكا نروحو لل E قداه من مرة تكررت؟ تكررت 2 مرات، سما 2 عاملي. ها هي. نروحو دوكا لل L قداه من مرة تكررت؟ 1 2 3، سما في 3 عاملي. دوكا نروحو لل I قداه من مرة تكررت؟ تكررت مرة واحدة، سما هنا ثاني كاين. واحد عاملي، في واحد عاملي. اني ما كتبتوش parce que واحد عاملي يساوي الواحد. كي نجيو نديرو لها ال permutation، قلنا n عاملي على k عاملي. n عدد الحروف 7، k عدد تكرار الحروف، عندنا ها زوج عاملي في 3 عاملي، نضربوها. كي تحسبوها بالآلة الحاسبة تلقاها 420. هي التوفيقة. القانون تاعها يقول CNP يساوي n عاملي على n ناقص p الكل عاملي في p عاملي. تاع التوفيقة هو نفس القانون تاع الترتيبة، لكن من تحت نزيدو p عاملي. سما كي تحافظي القانون تاع الترتيبة خلاص، زيدي له من تحت p عاملي، يخرج لك التوفيقة. باش تقولوليش ايه قداه من قانون نحفظه، انا يعني تلميذة كيفكم وكنت نخمم كيفكم. المهم، يعني بالرغم من انهم قوانين ساهلين، مهمش حاجه، وقريناهم في الباك، شغل هذو كون حنا قريناهم من قبل بالعربيه وهذو بالفرنسي، هذا ما كان. نديرو exemple: les combinaisons à deux éléments de l'ensemble 1 2 3. حنا عندنا المجموعه هذه تاع واحد زوج ثلاثة، نحوسو نديرو لها combinaison. نروحو نديرو القانون C. المجموعه اللي نحوسو نديروه لها مكونه من رقمين فقط. نروحو نديرو C 2 من 3، n عاملي هو 3 و p عاملي هو 2. نعوضو في القانون تخرج لنا 3. وكي تجي تحسبوها بالآلة الحاسبة، ها نكتبو كبير قبل، قلنا في الآلة الحاسبة 3 ومن بعد shift ومن بعد insérer 2، تخرج لكم 3 كيما هنا. نديرو exemple واحد اخر: de combien de façons différentes peut-on choisir deux délégués parmi quatre étudiants؟ حنا واش نحوسو نخيرو؟ نحوسو نخيرو زوج ممثلي افواج من اربع تلاميذ. وهنا مادام قال لك combien، سما combinaison. نديرو C، نهزو 2 من 4. هنا ال n تاعنا هو 4 وال p تاعنا هو 2. كي طبقوا القانون راح نلقاو النتيجة تساوي 6. عندك propriété، هادو تحفظوهم. عندك CNn تساوي 1 و CN0 تساوي 1. نروحو دوكا ال formule de binôme de Newton. عندك يقول قانون A زائد B أس n هو مجموع CNP في AM ناقص P في B أس P. هذا القانون أحفظه، على بالي ما فهمتوش، دوك نجيو نفهمو مع بعضنا. نديرو exemple: لما ال n تاعنا تساوي 2، عندنا هذا القانون نطبقوه كي يعطيكم A زائد B الكل مربع ولا A زائد B مكعب. هنا A زائد B مربع، على بالي بلي اكل حافظين القانون اللي هو A مربع زائد B مربع زائد 2 AB، ولكن قادر يعطيكم هنا مكعب، هنا أس 5. كسا ما عندكمش هكذا قاعدة اللي تحفظوها، ما لا طبقوا هذا القانون باش تلقاو النتيجة. نبداو، كنا كي تكون n تساوي 2، عندك a زائد b بين قوسين أس 2 تساوي مجموع يبدا من ال zéro حتى ل2. C هنا 2، ال n تاعنا هي 2، ونديرو p، a ال n تاعنا هي 2 ناقص p، b أس b. نبداو من ال zéro حتى نوصلو ل2. شوفي، تساوي C 2 0 في A 2 ناقص 0 في B 0، هاي زائد C ال p تاعنا هنايا راح يكون 1. كنا نبداو من ال zéro حتى نوصلو لاخر درجة واللي هي 2. p تاعنا هو 1 من 2. هنا ال n تاعنا هي 2 ما تتبدلش. A تاعنا هو n ناقص p، ال n تاعنا هي 2 ناقص 1 في b أس p، في b أس 1 زائد، وكا وصلنا لآخر درجة واللي هي 2، C أس 2 من 2 في A 2 ناقص 2. لا، 2 ناقص 2، n ناقص p. ال n تاعنا هي 2 وال p تاعنا هي 2، سما 2 ناقص 2 في p أس 2. واش تساوي؟ هنا C 2 0 كي ديروها بالآلة الحاسبة حتخرج لكم 1. عندنا أي عدد أس 0 يساوي ثاني 1، ال b هذه ثاني تروح لنا، تبقى لنا غير ال a مربع زائد C 2 1، هذيك ديروها بالآلة الحاسبة حتخرج لكم 2. a 1 ناقص 1 واش تولي؟ 1. a أس 1 هي a، أي عدد أس 1 هو نفسه، في b أس 1 هي b، زائد C 2 من 2 كي ديروها بالآلة الحاسبة حتخرج لكم 1. a هنايا أس 0، قلنا أي عدد أس 0 هو 1، في b مربع حتبقى لنا b مربع برك. هاي voilà، a زائد b الكل مربع، كي خدمنا بقانون نيوتن خرجت لنا a مربع زائد b مربع زائد 2 a b. عندكم هذو مصطلحات تستخدموهم في التمارين، فهموهم برك باش كي تلقاوهم في التمارين تعرفوهم، surtout اللي ناقصين بزاف في الفرنسي. عندك multiple معناتها مضاعف، عندك comité معناتها لجنة، عندك au plus على الأكثر، divisible يعني قابل للقسمة، au moins على الأقل، و un dé قطعة نرد. نروحو دوكا للجدول هذا راح يلخص لنا واش كنا نديرو وكل. عندك n أس p اللي هي التوفيقة، a n p arrangement، C n p combinaison. عندك في حالة أرقام وتشكيل لجان والسحب. دوك هنا حنايا يعطي لك تمارين ما تعرفيش واش من قانون تخدمي، est-ce que هذا ولا هذا ولا هذا. هذا الجدول راح يوضح لك واش من قانون تخدمي به. كي نعودو يقول لك يعطي لك ارقام والارقام تتكرر، تلقاي 2 2 2 ومن بعد 1 ومن بعد 0 0، الارقام تتكرر. هنا تخدمي بالقائمه n أس p. كي تلقاي الارقام لا تتكرر، مثلا تلقاي 1 بعد 3 ومن بعد 4، يعني ما يتعاودوش، هنا راح تخدمي بالقانون تاع a n p. و la combinaison ما عندهاش في الارقام، jamais جات combinaison فيها ارقام. روحوا دوكا لتشكيل لجان، هذه ما عندهاش. عندك كي يعطي لك المهام محدده، مثلا يقول لك عندنا لجنه فيها مدير وفيها نائب مدير فيها تلاميذ، هنا راه يحدد لك في المهام، هنا تخدمي بالقانون هذا. ولا يقول لك مثلا عندنا اللاعبين ربحوا، واحد ربح سلسلة ذهبية، واحد فضية، واحد برونزية، هنا او حدد لك المهام تخدمي بالقانون تاع هذا. كي تعود المهام غير محددة، يقول لك مثلا شكلنا لجنة في مدرسة ويسكت برك ما يعطيلكش المهام، هنا راكي هنا في ال combinaison. وكنروحو على السحب، كي يكون على التوالي مع الارجاع نخدمو بهذا، كي يكون بدون ارجاع وكي يكون في آن واحد نخدمو بهذه. هكذا نكون وصلنا الى نهاية الفيديو. راح تلقاو الملخص هذا عبر صفحتي في الفيسبوك les biologistes DZ. عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا j'aime، فعلوا زر الجرس ليصلكم الجديد، وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم تعم الفائدة على الجميع.